السلام عليكم. عزلوا ديك، صوبوا المرقه ديال الطاجين بوحدها، ديروها في ميكا، وصوبوا المرقه ديال الكوكوط ديروها بوحدها في ميكا، وسلقوا البيض. البيض سلقوه باش ما تعذبوش في رمضان، تسلقوه عاد طيبوه، كيدي الوقت شويه، هو كيبغي السليق، كيبغي شوية الوقت. وطيبوه سميتو اش يقولوا ليه البيتزات، وطيبوا المسمن من دابا، البطبوط كله داكشي كيدي الوقت بزاف. وبنادم، انا نهضر على بنادم اللي خدام، خدام غيجي تبقى ليه واحد نص ساعة ويسخن وياكل، وهذاك اللي ما خداماش تبقى ناعسه تقرب المغرب وتفيق يتسخن والله الا ما لقيتو ما ديرو. واش دابا رمضان هو عاد الماكلة، وما تعرفوا عباد الله، الله يتوب عليكم، وما تعرفوا توضاو وما تعرفوا تصليوا وتعلموا الصلاة، تعلموا الوضوء، طريقه الوضوء، تعلموا طريقه الغسل من الجنابة. شحال واحد ما كيعرفهاش كاع، كتلقاه قاري وما يعرفش الغسل.